السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انهيار مدرج بملعب قيد الإنشاء ببومرداس في الجزائر. فاش بعض المنابر الصحفية الجزائرية كانت كتشرمل في المغرب نهار كامل، الملاعب عبارة عن حفر، الملاعب ما واجدينش، البنيات التحتية غير فوتوشوب، الملاعب واخا بالذكاء الصناعي ما يتبناوش، الملاعب ما يتصلحوش لكرة القدم. جا هذا النهار الحقيقة هذا هو أن واحد الملعب بومرداس أو بالجزائر، ملعب قيد الإنشاء، واحد الجزء من المدرج نهار قيد الإنشاء. ها هو، ها الصور ديالو، هذه راه من الصحافة ديالهم، ها ما عطاهم ربي فين يتلاهاو. واخا حنا ما تنبغيوش نتشفاو، علاش؟ لأننا حنا تربية الملوك ما نقدروش. المفاجأة الكبرى هو أن هاد الصحافة هذه اللي كانت تتهضر على المغرب هي ساكتة، ما تتهضر ما تتكلم، ضربت الطم بحال اللي ما كاين والو، سكتات، خبات راسها، بلعات لسانها، ما قدرت تهضر، ما تقول حتى شي كلمة. ولاو كيتعاملوا مع الفاجعة بحال اللي ما كان والو. يلا ها انتم تتشفاو في المغرب وتتمناو المغرب عيف وكاش يسقط، ها انتم سبحان الله العظيم، ها انتم شوفوا وراكم، اي غاديين مقدمين، تبعتوا المغرب، تابعين المغرب، مالين المغرب. المغرب راه هاد التيران اللي تهضروا عليهم راه بناهم ما كاملاش عامير، كاين الملعب 8 شهور، كاين الملعب 9 شهور، كاين الملعب اللي بناه يعني الملعب كبير تيدير 67 بلاه في 14 شهر. راه ما عمركم تكونوا بحال المغرب، راه واخا ديروا حتى تعياو ما عمركم تكونوا بحال المغرب، لان المغرب هرب عليكم بزاف. المغرب ما تيبنيش بهذه الطريقة هذه. شوف هاد الصور كي دايرين اللي تيبني بها، واش هذا دابا هذا هو الوسائل ديال البناء، هذا هو ال matériel باش تبنيو هاد التيرانات هادو ما يطيحش، راه يطيح. وحمد الله وشكروه ملي ما طاحش ال terrain حتى الدشن، ما كون الدشن كون كانت الفاجعة الكبرى. وصراحة انا تيبان لي هاد الطريقة اللي بين هاد الملعب هذا مبني، يعني ليس بملعب هذا صراحة، يعني هذا فوقاش غيبان انه ملعب. حنا المغرب يلاه تيحفر ال terrain تيبان لك راه ملعب، من الفوق تيبان لك راه terrain، تجي الدرون تصور تيبان لك راه terrain. انتم مازال بحال مازال تتبنيو بهذه الطريقة، لا شركات عندكم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. نوضوا هضروا الصحافة، يلا نوضوا هضروا صحافة الكيلو، يلا نوضوا تذاكروا هضروا انتم وديوها سميتو، يلا كتبوا، مالكم سكتوا؟ تابعين المغرب، المغرب والله ما توصلوه، المغرب وصل بعيد، مشى بعيد المغرب، ومشى له واش غنقول لك، المغرب ولا يتقارن باوروبا، بل احسن من اوروبا، وحصافه الصحافة التونسية والصحافة المصرية وهذاك الشيء. الناس دخلوا الملعب، انفانتينو دخل ال terrain ديال الرباط، دخل بقى تيدير بحال هكا بيدو، يعني الدهشر. اش عندكم اصاحبي؟ عندكم ملاعب، عندنا ملاعب، عندنا ملاعب، حنا احسن منهم، حنا احسن منهم. تاع فضيحة، والله الا كنت فضيحة بالله. تصور داك ال terrain دابا كون سرعتوه بنيتوه بالزربه دابا داك ال terrain، وجاو تيتريني فيه شي فرقه دابا ديال تريني فيه شي فرقه ديال من كاس افريقيا، كره طاع عليهم اصاحبي، ماشي حشومه عليكم. وراه جا داك الرئيس ديالكم ديال هذاك صادق، جا لهنا في الاجتماع ديال الكاف نهار 19 le 19، ومشى قال لك بغى يشوف فين يلعب، زعما بغى يشوف فين يلعب، ومشى شاف l'hôtel الاقامة وهذاك الشيء. اش غيمشي يشوف اصاحبي؟ مشي كحل عينيه وصافي، مشي كحل عينيه، ما مشاش شاف شاد 11 جا يكون راه وصل مريض، كون راه وصل مريض، لان شاف داك الشيء صراحة راه ما عمرو كان تيتصور ان يشوف هو بداك الشيء. ها هو شاف بعين وساكتين نتوما، ما هضرتوا عليها ما تكلمتوا هذه القضية، علاش ساكتين؟ علاش؟ وهضروا، قولوا شي كلمة، قولوا شي جملة مفيدة، خرج شي واحد بشي بيان يدير مثلا في هذيك قناة الهداف ولا ديك الشروق، جريدة الشروق، نوضوا تهضروا، مالكم ساكتين؟ هذا راه فاجعة كبيرة هذه. راه تصور نتوما كنت هادشي كنت راه عندنا حنا، ناري كنت راه عندنا حنايا مثلا، راه مشكلة. كون راه خرجتونا ماشي غير في ال journal، كره العالم، كره القنوات الرسمية ديالكم تتهضر. حنا سبحان الله العظيم، ولكن قدر الله ما شاء فعل، ان اللي تتمناه الخوك ربي تيعطيه ليك انت الاول بعدا. يلا احنا شحال من terrain تبنات، ولا حادثه بسيطة، ولا حادثه بسيطة، ولا شي روح طاحت، ولا شي واحد جرح، ولا شي حاجة، سبحان الله، ولا حادثه. علاش؟ لان كاين العمل بالعقل، كاين المهندسين، كاين العمال ديالنا تيتعاملوا بالعقل وفي ظرف قياسي. راه دول اوروبية ما وصلتش الشيء، راه الشيء وربما ما تبنيش بحال هذه الطريقة هذه اللي بنى بها المغرب. ها هو الملعب ديال سميتو، الملعب ديال الحسن الثاني، اكبر ملعب في العالم، ها هو بدا، ها هو صافي من هنا واحد الشهرين 3 شهور يبان لك صافي سالاو تقريبا المدرجات الاولين ديالو، الاولين والثانيين، يبدا المهم واحد 4 شهور ولا 5 شهور يبان لك بدا يتسقف. ها الخدمة ليل ونهار، ولا حديثه الحمد لله، ولا حديثه. اللهم لا شماتة. حنا ما تنشمتوش لان عندنا حنا تربيه، حنا ولا مربيين تربيه الملوك، المملكة المغربية مربيين، ما تشمتوش في الناس، ولكن ديوها في راسكم، ديوها في الجهة دراكم، ديوها في راسكم. ها ربي عطاكم فين تلاهاو، يلا نوضوا هضروا، ما تبقاوش تقولوا شي كلمة ماشي هي هذيك على المغرب. وانتم غتجيو للمغرب وغتجيو غتمشيو راسكم غيضركم، ما غتعرفوش فين غتمشيو، والله ما غتعرفوا فين غتمشيو بالله. تحياتي لكم اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمة.